مرحبا، اليوم رح نعمل مع بعض سلطة جدا بسيطة سهلة ما بتاخد منكم أي وقت، سلطة الفاصوليا الحمراء. طبعا بتلاقوا المقادير كلها موجودة تحت بصندوق الوصف. بالبداية رح احط هون كوبين من الفاصوليا، رح احط عليهم نص كوب من البندورة ونص كوب تقريبا من الفليفلة وكوب من الذرة. رح اخدهم على جنب لحتى اجهز الثوم. رح احط معلقة صغيرة من الثوم، عليه عصر ليمونة، تقريبا نص الاستكان زيت الزيتون. طبعا انا ضايفة شوية ملح للثوم لما هرسته، فانتو بتقدروا هذا الشي. والمعلقة الصغيرة شوية من الكمون. بعد ما خلطتهم منيح رح اضيفهم هلا على السلطة وبخلطهم. هلا بهالمرحلة انتو فيكن تذوقوا وتشوفوا اذا محتاجة شوي ملح بتضيفوا شوي صغيرة. رح اسكبها هلا بصحن التقديم وبتكون عندي هيك صارت جاهزة. رح زينها بشوي بالبقدونس، شوي من زيت الزيتون وبيعطيها لمعة حلوة. وبس هاي هي سلطة اليوم. شايفين قديش بسيطة وسهلة وما بتاخد منكم أي وقت، وطعمتها جدا جدا طيبة. بتمنى انكم تجربوها. إذا عجبكم فيديو اليوم لا تنسوني من ال like والاشتراك. بحبكم، نشوفكم بالفيديو الجاي.